ضيوفه الفنان القدير الاستاذ نزار علوان، نرحب به في تربيه الصافه الثالثه. وايضا خلينا نشوف راي الفنان عندما يدخل هاي المؤسسات التربويه، وهو ابن المدينه البار اللي حقيقه نفتخر به. السلام عليكم، اول مره نرحب بيك ونقول له صحتك، نسال اول عن صحتك. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحياتي لك والكادر خلف الكاميرا، الناس الطيبين، هذول الجنود مجهولين جنابك وانتم. حقيقه انا اليوم سعيد جدا، لان انا كنت تعرف كأب وعندي 5 بنات وكل على التربيه. صار عندك ولد بعد؟ صار عندي ولد. يلا. اي الحمد لله. فجيت حقيقه شفت اكو تعاون ما بين الموظف وبين المواطن، ولكني راجل لها صبر والله يكون بعونهم. انا قاعد اباع الموظفين. اي الموظفين، لا طبعا اكيد. رايك بكل صراحه انت يعني اريد يعني توضح لي بانه يعني التعامل شلون وجدت، اريد الصراحه انت. والله العظيم مو مجامل ولا لانه قناتكم، امانه الله امانه الله. عندهم قلب كبير الموظفين التربيه، وخلق واسع بحيث يسال المواطن قد ما يريد، ولكن تبقى على المواطن ان شويه يساعد وين الموظف يعينهم. والله ثاني قد يعرفوني الولد العفو رادوا ياخذون معاملتي قلت لهم لا، حالي حال الناس، فحتى ما يقولون الموظف شوف فضل الفنان عن الموظف، انا اركض هاي معاملتي بيدي. فلذلك اتمنى انه الكل تساعد مع اي موظف بالدوله، مو فقط بالتربيه، ولكن الاكثر جهد هو قسم التربيه. الجماعه الناس هذول الخلايا الطيبين، خلايا كالنحل يعطوك العسل، فالله يكون بعونهم وجزاهم الله خير. استاذ نزار، يعني انت ابن المدينه. نعم. واللي خلينا نقول احد افرازات المدينه اللي نفتخر بها هي مدينه النجوم والابداع، وانت احد المبدعين. اليوم هل تجد بانه مع بدايه العام الدراسي نصيحتك، مرات النصيحه من تجي من عندنا احنا يجوز ما توصل مثل ما توصل من فنان قدير مثل حضرتك، توضح يعني نصيحتك للعوائل مع بداية العام الدراسي شلون يهيئون أطفالهم بعد ما تعرف هاي الفترة الكسل والسهر والكذا، لازم يبدون بداية جديدة. نعم. شوف اكو قضية مهمة حتى نكون صريحين جدا، انه العائلة لا تعتمد كلها على المعلم او المعلمة. حلو. نص الجهد عليهم ايضا. من يجي الطالب من المدرسة تعال بوي ايش عندك تحضير، يراجعون معه كذا، لا يذبون النوم فقط على المعلم. هسه انا بناتي 2 معلمات، وللامانه وهي ايضا رساله للمعلمين والمعلمات تجدد، انه من يريد يحاضر او يجي المحاضره قبل اكتسبناها من معلمينا بالسبعينات والستينات مثلا. هسه راح حكايه يضحكون مثلا متروك. يعني شنو اجيب اشياء مجسمه حتى تكون الطالب يستوعبها، المكعبات المربعات مثلا. هسه بنات التعليم توضيحيه ما له علاقه بالتربيه، تجهزنا انا اجتهاد شخصي. قبل شو يسوون؟ يجيبون لنا شكليت، صح، اللي يجاوب شكليتين. الله، بس قد تاثر بنفسك؟ لا، خلتنا نروح نقرا. الله. اي هذا شوفوا جاوب هاي شكليتين صفقوا له، ما جاوب باكر نعطيه شكليته او شكليتين اذا حفز. فبدت خلت بنتي تطبقها، بس مو شكله، لا خلت شيء الكاكاو هذا. قلت له بابا اشتغلي على هالمنهج هذا، علما هي محاضره يعني هاي المحاضرين جدا. اي فقامت تاخذ انا قمت اجيب له كاكاو وشغلات، الطالب اللي جاوب له كاكاو، فهاي محفزات للطالب. كذلك المجسمه، يعني يا ريت المعلم او المعلمين الجدد يستخدمون هاي الوسائل، ترى مهمه. لا يقول لي كذا، والله تاثر بشكل. الدليل اثرت بيك من الشكليت وصار بيك سكر. اي والله صار بيك سكر. كنت اجاوب هواي. اذا مشاهدينا الكرام، مثل ما استمتعنا بحديث الاستاذ نزار علوان يعني. انت قالوا كنت الشقي مال الفنانين ويا لازم تقول له اطقه بسيف، شو تقول له؟ لا والله صار طق، لا والله صار طقه ببريج بعد ما سويت العمليه بعد ما. صحه وعافيه. عمليتي ايش كانت؟ والله فتح محرك. اي والله بدلوا له واتر بام في تمام. شرايين؟ اي شرايين والله. اي والله صحه وعافيه. اي والله والحمد لله. ان شاء الله نخاف عليكم حقيقه، يعني الله نحمد الله الناس الطيبه والكل. اما دوله وزاره الثقافه ما عاد خلف الله على نقيب الفنانين وقف له وقفه طيبه وكم طيب. اما دوله ووزير الثقافه ماكو احد وقف.
استاذ انا اقول لك هنيئا لك محبه الناس. يا الحمد لله. حقيقه انا اقول لك اياها، الانسان المحبوب بالدرجه الاولى عند كل العراقيين هو نزار علوان. الحمد لله. والله يعني رسالتي للكادر التربوي جميعا، نعم. اقول الله يبارك بجهودهم، جزاهم الله بالخير، وخلي يتحملون ناسنا واهلنا، والاهل ايضا احترموا ونحترم جهود المعلم والمعلم. يا بعد الله يبارك فيك. تعبتك انا وانت قلبك. لا. طبعا بالمناسبه كان المفترض انه يسعد وياي بضيافتي بالميكروفون المفتوح، لكن الوضع الصحي موجود شايف. نصيحه بعد ما عجز قانون حمايه المعلمين عن حمايه المعلم، بعد ما عجزت الدوله نكون صريحه عن توفير الحمايه المعلم، يعني نطرق ابواب الفنانين اللي لهم كلمه بالشارع العراقي لعوائل العراقيه ليقولون كلمه بخصوص الاعتداء على المعلمين. شو توجه رساله؟ انت كنت تعتدي على المعلم او تتجاوز عليه؟ لا هاي لا تقارن لي الستينات سبعينات. شو تقول؟ انا الرساله هي مو فقط ترى المعلمين ضرب او الدكتور او غيره، هاي ترجع لوعي وثقافه الشعوب. ليش الشعوب ارتقت؟ لان يقول لك من دون حتى بالعراق او بالعالم المعلم الوحيد هو واقف ما يقعد دوام. صح دوام. اي فلذلك اذا 5 دقائق يقعد ويدق الجرس. بعض الاحيان نتعاطف انه نقول رجعوا العصا. نحتاج العصا لاولادنا. الاب يجي تعبان ينام، ما له علاقه بابنه وين ما وين. هسه الان لو تلاحظ شوف الساحات مليانه اطفال يطلع من المغرب لحد اكو طفل ب 12 بالليل يلعب طوبه. طيب المدارس شلون؟ قرايه ابنه المهم، فنرجو من المواطن انه المعلم ترى معلم يعني ملاك. من حصه ملاك بسيطه يعني انبه بشيء. يعني المعلمين صنعوا قاده العالم، المعلمين صنعوا هتلر، غاندي، جيفارا وغيره وغيره وغيره. تيجي انت بكل بساطه بكل سذاجه تغلط على المعلم. انا متاكد اقول له راجع نفسك، اللي يغلط على المعلم راجع نفسه يوقف قبال المرايه. منو خلاه هذا الكيان غير المعلم؟ هذا الانسان اللي يشبه بالرسول. المعلم صناع رجال البلد. صح. ما يعني فارجوه يعني ارجو ولو ما يفيد حاجه ما يفيد. ان شاء الله عسى ولعل بانه استاذ نزار علوان يكون مؤثر في نفوس هاي العوائل، لان هم ابناء هاي المدينه الطينه الطيبه اللي خرجت مثل الاستاذ نزار علوان. نتمنى النصيحه اللي قالها الاستاذ نزار توصل لكل عوائلنا المحترمه. شكرا. نعم. والله العظيم ذاك اليوم لاقاني مدرس مالي. نعم. مدرس مالي بالسبعينات والله بعد عدل. اي بس لا تشول له يعني. الله. لاقيته بالوزيريه والله قبل لا اشوفه مسافه بكيت. جيت عليه تقربت تزوجته وياه، قلت له والله مو تمثيل ولا صادق. قلت له بس خليني ابوس ايدك كل شيء ما اريد منك. الله. الله. قال لي انت منو ابني؟ قلت له بس هسه بعدين قلت له شلون؟ الله. قال واحد من طلابي. قلت له بسته من ايده ردت على رجله ما خلاني. هاي احنا السبعينات والستينات ننحني للمعلم. الله يبارك. باجلال واحترام. الله يبارك فيك. مواليدك ايش قد؟ لان ما اعرف انت اعطيتني تفاصيل. انا ولاتي يمكن قبل الاسلام هي. مواليد صح ان شاء الله. ايوه هو الاستاذ ماجد 1961. صحه وعافيه يا بعد قلبي. شكرا لك يا بعد قلبي. شكرا حبيبي. الله يخليك. مو عباده مو طايق.